احنا البضايع احنا صرنا المنتج اللي قاعدين يتخانقوا عليه ابل وفيسبوك، ومو احنا كاشخاص حياتنا وخصوصيتنا وكل المعلومات حقتنا اللي موجودة على جوالاتكم. واضيفوا الى ذلك نظام هواوي الجديد، وكمان في اخبار من سامسونج، والنوت خلاص هيودع. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. وهالمرة الحلقة بصراحة صادمة بكمية الأخبار اللي قاعدة تصير، وإحنا اللي فيها المنتجات مو نفس الشركات. ولكن أول خليني أقول إنه كثير من مشاهدين حلقات أخبار أول بأول ما يكونوا مشتركين في القناة، فمجرد إذا ودكم تشتركوا في القناة وتفعلوا التنبيهات حيكون شيء مرة رايق. وإذا أنت أصلا مشترك لا تحرمنا من لايك حقك. وبسم الله أبدأ. أول شيء بنظام هارموني اللي من النسخة المخصصة للمطورين، بين انه شيء مطابق 100% لواجهة الايموشن يو اي الاساسية اللي عند نفس هواوي، وبالتالي النظام لما يجي بشكل رسمي للمستخدمين يمكن ما يشوفوا اي فرق ما بينه وما بين نفس اجهزة الاندرويد والواجهات المختلفة اللي قاعدين يشوفوها من هواوي قبل ما تصير على المشاكل كبيرة على هواوي من الولايات المتحدة الامريكية. هنا نعرف ان الطريق للامام يمكن يكون حسن، ولكن يظل المعضلة الاكبر متجر التطبيقات ودعم خدمات جوجل. هي ضبطت ما بين الطرفين، هنعرف الخدمات بترجع. هي ما ضبطت كيف الناس حتتحمل ما يكون في خدمات جوجل بشكل رسمي في جوالات هواوي. نشوف وننتظر ولعله خير. واول جهاز ينزل فيه نظام الهارموني بشكل رسمي متوقع يكون البي 50 اللي بدايه السنه الجايه، فالله ييسرها يا رب. وهواوي زيها زي كثير من الشركات قاعدين يطوروا الواجهه التشغيليه والنظام التشغيلي، وايضا قاعدين يطوروا نفس التقنيات حقتهم. وكان لنا جمعه مع مختص الكاميرات من نفس هواوي على الميت 40 برو بالتحديد. تكلمنا عن هذا الجوال وقابليه نفس الجهاز وانتشاره وتطوير الكاميرا. قاعدين يعطوا عود جدا رايقه وكبيره على هالجهاز. يظل مسألة النظام شيء جدا كبير. شيء أقدر أكده طلعت فيه بنتيجة من نفس الاجتماع والراوند تيبل اللي صارت ما بينه وبين مختص هواوي، إنه هواوي تسعى دائما لإعطاء أقوى الإمكانيات على الكاميرات حقتها على الجوال. ويبنار رايق جدا صار مع مجموعة من المؤثرين بالوطن العربي. سناب شات بالتعاون مع عين الرياض ضبطوا هذا الويبنار، وفي ساعة كاملة من المعلومات المثرية لا يفوتكم، بحط لكم رابطه في وصف الحلقة. وانتقل لسامسونج اللي بنفسهم أكدوا أنه دعم القلم حق النوت جاي لسلسلة الإس، وأضيفوا إلى ذلك نفس الصور اللي تسربت للإس 21 ألترا والقلم موجود معاه، فدعم القلم موجود لا محالة. وفكرة السلسلة حقة النوت نعم يمكن تكون آخر سلسلة للنوت هي في عام 21، وبالتالي نفس فئة الإس 21 ألترا هي اللي بتاخذ الحمل على أكتافها وتشيل القلم كخاصية إضافية. نعرف أنه القلم مو شيء أساسي عند كثير من مستخدمين النوت، ولكن قيمة مضافة ضخمة شخصيا استفيد منه لما أكون قاعد أستخدم النوت. وأشوف أنه سامسونج لما يعيدوا تأهيل الفئات حقتهم بيخسروا كثير. ليش؟ النوت يا جماعة ما عشنا معاه سنة سنتين ثلاثة، النوت عشنا معاه 10 سنوات تقريبا، فبالتالي تعتبر سلسلة جدا مهمة. يجوا يجيبونا سلسلة الزي، وهذه سلسلة الزي بالفولد والفليب المفروض تعودنا عن النوت. معليش، النوت له فانز وله جمهور ضخم، كيف حيصير الموضوع؟ أحس شيء غلط مرة سامسونج تسويه لما تلغي النوت، ولكن أحيانا مو بيدنا الموضوع. شركة أبل بتطرح سماعات الأبل إيربودز برو بنسخة مخففة، سبق تكلمنا عليها، ولكن توقعات حاليا بإطلاق هذه النسخة في الربع الأول من عام 21، وما هو في نهاية السنة زي ما كان الكثير متوقع، وبعض التسريبات أيضا وضحت. أبل عندها قائمة كبيرة من المنتجات اللي طرحتها في عام 2020، وبالتالي يمكن يأخروا بعض الإكسسوارات للعام القادم. ما ننسى أنه في استراتيجية دائما تتبعها أبل، لما يكون في منتج بيحطوا عليه الضوء بشكل جدا كبير يخلوا الساحة فاضية لهذا المنتج. والمنتج الأخير اللي تم إطلاقه من الصوتيات من شركة أبل هو الإيربودز ماكس، والألوان حقتها كلها جاية على مراجعة كاملة بإذن واحد أحد، فترقبوها. تقنيات تم تسجيلها كبراءة اختراع يمكن تجي في القريب العاجل، أو يمكن أبدا ما تشوف النور على ساعة أبل. فأول التقنيات هي التاتش آي دي والبصمة اللي حتكون موجودة على الساعة، وبالتالي تعطي أمان أكثر من كود من 4 أرقام تحطوه على الساعة وبس. ونعرف يعني لو أنتم عندكم ساعة وضايفين عليها بطاقات ائتمانية، وهذه الساعة بكل بساطة حطيتوا الكود وخلاص الواحد يقدر يستخدمها ويدفع فيها، فوين الأمان الكبير اللي موجود في الساعة؟ فأول التقنيات إن صحت أمر جدا رايق وممتاز بأنه يكون في بصمة، وبالتالي صاحب الساعة هو اللي يقدر يستخدم الإمكانيات الإضافية عليها. أيضا لما نتكلم على التقنية الثانية اللي تم تسجيلها كبراءة اختراع، وجود كاميرا تحت الشاشة حقت الساعة. نعم، أول شيء يستخدموا التقنية بحيث أنهم يحطوا شاشتين، شاشة ظاهرة لنفس المستخدمين ومن خلالها يكون في نفس
التصفح وغيره من الأشياء. الشاشة الثانية هي اللي تحوي على كاميرا وحساسات، الكاميرا الثانية نقدر نقول الطبقة الثانية المخفية للمستخدمين، وبالتالي يكون الأمام موجود ويكون في تقنية زي الفيس آي دي. أرى التقنية الأولى حقة البصمة أقرب للواقع، وأيضا إن شاء الله ما تزيد سعر كبير على نفس الساعة، والتقنية الثانية يمكن تزيد سعر جدا كبير على الساعة لو صحت. ودائما أذكر براءة الاختراع اللي أتكلم عليها في تويتر وفي كثير من الشبكات، لما تسجلها أي شركة قابلية رؤية هذه التقنية قليلة جدا، ولكن هم حفظوا حقهم بهذه الفكرة وسجلوها، وكل سنة يقعدوا يعيدوا تسجيل البراءة حقة الاختراع. المهم انه ضبطوا امورهم بهذا الامر، فننتظر ونشوف التقنيات الجديدة. اجي الحين لاكبر موضوع يتفاقم حاليا ما بين عملاقين في الولايات المتحدة الامريكية، نتكلم على ابل وفيسبوك. ابل في قوانينها الجديدة اللي سنوها على نفس متجر التطبيقات يوضحوا طلبات الخصوصية، وأيضا التطبيقات قبل ما تحملوها وش الإمكانيات اللي يطلبها التطبيق من جوالك، ومدى الخصوصية اللي أنت حتتنازل عليها مع تحديث أو تثبيت هذا التطبيق. الموضوع ذا كان مقلق لكثير من الشركات، ولما شفنا المؤتمر أبل أعلنت فيه عن هذه الميزة القادمة كلنا كنا نقول من جد شيء يحمس، ولكن تبعات هذا الأمر من جانب الشركات الضخمة واضح أنه خوف جدا كبير منهم. فأولا لو نتكلم على فيسبوك من ناحية التطبيق طلع يطلب أكثر بكثير مما كنا نظن، فهو يطلب الوصول الكامل للجهاز، للوكيشن حقكم، الموقع اللي موجودين أنتم فيه، أيضا يطلب المعلومات الأخرى عن تطبيقات وأشياء ثانية أنتم قاعدين تستخدموها. فبالتالي لما تلاقوا مصادفة أمر أو محادثة قاعدة تصير بينك وبين الأشخاص على أحد التطبيقات عن منتج، وبعدين تلاقي هالدعاية طلعت لكم على الفيسبوك لمنتج يشابه منتجكم اللي تسولفوا عنه، هنا نعرف انه بالفعل معلومات اللي يطلبها فيسبوك كتطبيق جدا كثيرة، وهذا الشيء اللي ابل تبغى المستخدمين يحذروا منه ويعرفوه، مو بس انه يمنعوهم، لا ما طلبوا المنع ابل، ولكن فيسبوك لها حجة مختلفة. المهم خليني ابدأ الحين بالحجة الاولى حقت ابل تقول من حق المستخدمين، وخليكم معي، ابل تقول من حق المستخدمين انهم يعرفوا مدى الخصوصية لكل تطبيق يطلبها مهما كان هذا التطبيق، فالمستخدم له الحق تثبيت التطبيق أو رفض تثبيت التطبيق بمعرفة مدى الصلاحيات. وما أتكلم على وصول لكاميرا، لا أتكلم على وصول لكاميرا، قراءة المعلومات المكتوبة، تعرف اللوكيشن، يشوف الكاميرا وين ما يبي، أشياء زي كذا. تجي الشركة الثانية واللي بدت معاها هذه المشكلة العملاقة فيسبوك، تقول أبدا مو عدل هذا الموضوع، ولا عدل أنكم تقولوا للمستخدمين وتخوفوهم من تطبيقنا بالشكل هذا، لأنه فيسبوك فيها أكثر من 10 ملايين متجر إلكتروني، والمتاجر الإلكترونية أكثرها لبزنسز صغيرة ومتوسطة، أعمال صغيرة ومتوسطة، أعمالهم تصل إلى 60% من الاعتماد على البيانات اللي يجمعها فيسبوك. وبالتالي لما يحطوا دعاية موجهة للمستخدم هم عرفوا يوصلوا لها المستخدم بأقل تكلفة عليهم دعائية، وبالتالي زادت مبيعاتهم بحسب أحد الأبحاث إلى حوالي 60%. فحرمانهم من هذا الوصول في التطبيق قد يقلل دخلهم حوالي 60%. لحظة يا جماعة، في النقاش اللي قاعد يصير ما بين الاثنين احنا البضاعة، احنا الشيء اللي قاعدين نتكلموا عليه نفس فيسبوك وابل. ابل تقول هالمنتج اللي عندي ابغاه يظل معاي وابغاه يدفع اشتراكات، فيسبوك تقول لا، هذا المنتج اللي انتم قاعدين توصلونه له اللي هو احنا نبغاه ما يعرف احنا ايش قاعدين نسوي معاه، نبغى بس نعطيه اشياء ودعايات. هم قاعدين يتخانقوا علينا احنا ويتخانقوا على خصوصيتنا. وهنا حجة إضافية جابتها فيسبوك، يقولوا إذا أنتوا طبقتوا مدى المعرفة مع المستخدمين فحنضطر إنه نخلي الشركات تدفع أكثر، وأيضا الاشتراكات حتزيد على المستخدمين إحنا البضاعة، وهذه الاشتراكات حتخلي الإنترنت مو مجاني زي ما هو الحال عليه حاليا. إيش هذا القلق؟ وش اللعبة ذي من جدكم؟ لا في لعبة في الموضوع، لأنه الإنترنت مجاني نعم، بدأ كخدمة مجانية نعم، واجتهاد من أفراد وصار في إنترنت. جوجل لما جو المؤسسين ضبطوها كان محرك بحث مجاني، ما حد توقع أنه حيكون محرك البحث باب دخل ضخم لهم بالمليارات، فما صار مجاني البحث، وبالتالي صار يطلع لكم نتائج أنتم ما تبغوها. فالمهم الفكرة أنه الخناق والهواش وأيضا النقاش والجدل الكبير بين كبار الشركات علينا شيء مرة مؤرق. يعني يا جماعة
قاعدين يتخانقوا على خصوصيتنا وحياتنا الخاصة. هم ما قاعدين يفضحوا هذه الحياة ولا قاعدين يكشفوها، ولكن أيضا وهنا الخصوصية اللي احنا نقدر نعيش فيها مع التقنية. إذا هذا الحال وكل ما لها قاعدة تنكشف أبواب أكثر عن مدى التجارة اللي يقوموا فيها معانا إحنا وبياناتنا، وأيضا مدى الوصول اللي يحتاجوه لكل شيء قاعد يصير في حياتنا. الموضوع قاعد يتطور، وبالنسبة لي أرى أنه لا خلوا الإنترنت بفلوس، ولكن أعيش بخصوصية رايقة أحسن لي. ويمكن كثير من الناس يقول بلا هالخصوصية، المهم يكون كل شيء مجاني. أنتم مع أي فئة؟ أعطوني في التعليقات. وانتقل لآخر خبر، هالمرة بيئي وتقني، وأمازون ومخاوف من أكثر من جمعية حماية البيئة أنهم من أكبر الشركات اللي قاعدة تلوث الكرة الأرضية وبالذات البحار. فملايين الأرطال من البلاستيك سنويا ترمى في البيئة، وهذه الأرطال نتائج أمازون. كيف أمازون؟ لأنهم لما يحطوا نفس البضائع في الكراتين ويشحنوها يحطوا معها كمية من البلاستيك عشان تحمي هذه البضائع، وبالتالي هذا البلاستيك مصيره التلف والرمي. ما يكون في إعادة تدوير ضخمة لهذا البلاستيك، لأنه إعادة التدوير مو موجودة في كل العالم. وهنا نعرف أنه في خطر على البيئة قاعد يصير من التجارة الإلكترونية. وش الحلقة دي يا جماعة؟ المهم نتكلم على جمعيات حماية البيئة. يقولوا أنه التجارة الإلكترونية خاصة مع الجائحة قاعد يزيد عليها الزخم بشكل كبير، وبالتالي اللي كان يروح ويشتري قارورة صغيرة من العطر وتنحط في كيس بلاستيكي ويمشي، أو حتى أحيانا ياخذ قارورة العطر ويتوكل على الله، الحين هذه القارورة يتم وضعها في كرتون يعاد تدويره وفي بلاستيك عشان يحميها الكرتون، وتستخدم الكثير من موارد البيئة لتوصيل هذا الكرتون. فبالتالي التجارة الإلكترونية ما هي بصحية للبيئة. رجال روح عني. أنا آسف. يعني لحظة، شايفين إن إحنا اللي قاعدين نروح فيها؟ كيف أوضح؟ لما أجي وأسافر وأروح وأجي حول العالم، أشوف إنه كبار الفنادق قاعد أدخل عليها وألاقي في كبار الفنادق أمامهم النوافير الضخمة، وأيضا ألاقي كمية ضخمة من الألعاب والشيل والحط وبيئة بشكل مو طبيعي، وجيش من مسؤولين النظافة يحاولوا ينظفوا جميع الأشياء اللي للبهرجة موجودة في هالفندق. ولما أدخل على الغرفة الصغيرة حقتي في الفندق ألاقي محطوط عند المغسلة ورقة مكتوب عليها حافظ على البيئة لا تصرف موية. من جدك؟ لا تصرف مويه، حافظ على البيئة. لا، وكمان الاقي في الغرف الحين في امريكا اوراق محطوطه انه لا، والحين اخر سنتين صرعه في امريكا انه في الغرفه تلاقي ورقه محطوطه انه استخدم المنشفه حقتك اكثر من مره، ولا تضيع موارد البيئه بالمساحيق والاشياء اللي تستخدم لتغسيل المنشفه. من فرضكم؟ طيب والاشياء اللي موجوده عندكم قاعدين تنظفوها. طيب انا احمي البيئه، انا اقل دائره خطر على البيئه، انا المفروض احمي البيئه، وانتو عبد امازون تشحن قد ما تقدر، وهذول يصنعوا شواحن الصينيين قد ما يبغوا، وابل تقول لا انا حافظ على البيئه ما حطيت شاحن، وتجي سامسونج تقول انا كمان احافظ على البيئه ما احط شاحن، وتجي شركات الاكسسوارات حول العالم تنتج اكسسوارات وما في قانون يحوكمهم، وتجي كبار الشركات تقول وفروا مويه لا تستخدموا مويه، ونطالع نلاقي نفس هالشركات قاعده تبني منتجعات ضخمه ويستخدموا حفارات تكب المويه كب على هذه الحفاره عشان تبردها، عشان الحفرة اللي يحطوا لك فيها ماسورة ضخمة ويحطوا لك فيها مبيعات وألعاب وتسلية، ياخذوا منها فلوس ويقولوا لك وفروا مويه. وفوق هذا كله فيسبوك ياخذ معلوماتك. ايش بقى يا جماعة؟ لا، ويجوا في يوتيوب يقولوا لك ما حنرسل التنبيهات حقت الحلقات لكل الناس، نبههم وقول لهم يشتركوا يحطوا تفعيل الجرس وما أنا لا مشاكل كثيرة. خلينا نختم الحلقة ونبدأ على الويكند اللي حيصير فيه تفكير جدا كثير. نهاية الحلقة وكل حلقة شاركوا الحلقة مع أحبائكم، قولوا لهم إنه في حلقات كويسة في التقنية مع لغة الإشارة، من زمان ما قلت عليه، مع لغة إشارة، وأيضا عندكم ترجمة عربية اللي يحتاجوا المساندة في هذا الأمر. ولا ننسى إنه في أيضا ترجمة باللغة الإنجليزية. فالله ينفع بنا يا رب العالمين. وهالجهد كله وحلقات أتوقع وصلنا 1000 حلقة بالراحة وصلنا 1000 بفضل رب العالمين سبحانه وتعالى. اشوفكم على خير. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. في امان الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.